Assalamu alaikum, Dr. Bilal. I'm from Palestine Aid and Remote Medical Relief. Thank you for coming today. So this is a family that we have. This is Mom, and this is young Hamza, who's 8 years old. The story was quite sad, tragic, unfortunately. There's 10 members of the family, and so Hamza had a brother and sister, and his father and his grandparents and other family members. They died of a missile attack on your house. Is that right? In the morning, okay. Hamza was in a rubble for a day or so until they found him, and he sustained quite a lot of injuries, and we can discuss that in a bit. So we've got I can see some facial injury, and he's got quite extensive scars on his chest. So I just want to ask Mom, how has she been coping since she fled Gaza under these awful circumstances? طبعا أنا قدمت أنا وحمزة لجمهورية مصر العربية في تاريخ 6/3 لاستكمال علاجه، لأنه حمزة مصاب في الصدر في الجهة الشمال قريب من القلب، صار عنده شلل في الحجاب الحاجز جراء الإصابة. طبعا إحنا تحاصرنا في مستشفى الشفاء في شهر 11، فاضطرينا إنه إحنا نخرج من المستشفى على الحاجز اللي كانوا عاملينه الجيش الإسرائيلي. طبعا حمزة ما كان مستكمل لسه علاجه، فنزحنا على الخيام، وبعد الخيام اضطرينا إنه نعمل طبعا كان في حمزة المفروض له تحويلة علاجية، لكن لما دخلوا اليهود للمستشفى طبعا حرقوا كل الأوراق، حرقوا كل الملفات، فما فيش أي ملف رسمي لحمزة إنه هو مصاب. فاضطريت إنه أنا أطلع على حسابي إنه الشخصي أطلع أعالج حمزة في جمهورية مصر العربية. وهنا لما قدمت لجمهورية مصر العربية اكتشفت إنه هي إصابته في شلل في الحجاب الحاجز، يعني إنه الرئتين بتشتغل بنسبة 98%. طبعا انا وحمزه قاعدين يعني في مصر هنا لحالنا، انا وياه في متاجرين. طبعا انا لسه ما زالت سلسله مستمره لسلسله النزوح يعني في جمهوريه مصر العربيه. يعني انا قعدت في كذا منطقه في مصر، بعدين قعدت تقريبا فتره شهرين انا وياه في المستشفى قبل ما اتابع حالته. بعدين رحت عند اقارب لإلي جلست، يعني انه قبل ما الاقي بيت للاجار. ولما لقيت يعني تقريبا إلي شهر ونص يعني في بيت يعني تاجرت في جمهوريه مصر العربيه. و يعني بشكل عام الظروف اللي احنا انحطينا فيها يعني ظروف صعبة. اكيد احنا كنا يعني الوضع المادي لكل اهل غزة مش بس لإلي كان وضع يعني نوعا ما مستور زي ما احنا بنحكي، والوضع يعني كل واحد راضي بحياته الحمد لله. لكن يعني هذا القضاء والقدر اللي صار علينا، فاحنا اضطرينا يعني انه الواحد انه يدور على حاله، على حياته، على مستقبله هو وابنه، لانه في ظل الاوضاع الصعبه. يعني انا زوجي كان قطاع خاص فعليا، يعني فقدت مصدر الدخل تبعه. ما قالوا لي انه ضل لك ابن واحد عايش وشيء زي كده، فانا شفته على الشياله في قلب المستشفى وحاطين عليه هذا السلوفان، هذا اللي هيك بحطوه على الجرحى، فانا لقيت راسه كله ملفوف. ففعليا كان ما في اي لون للطفل. ففكرت انه انا رجليه مش موجودين او شيء، فصرت اقول لهم موجود رجليه، انا صابره وراضيه، بس المهم انه يكون يعني ابني. فلما قالوا لي لا تقلقيش، يعني انه موجود كل شيء موجود وشيء. طبعا انا كنت مصابه وكل ردود وانا كل ردم، وفي اسدال الصلاه انا لابساه، وطبعا حافي يعني طالعين لي ساعتها من تحت الردم، اخذوه على العنايه وشيء. فبعد تقريبا المغرب طلعوه، فبيحكوا لي انه كان في عنده اللي هو زي خزقين في القلب وعملوا له اياه وشيء. فهم كانوا من قصه حالته. انا لما حكيت مع الدكتور بيحكي لي انت احمدي الله انه انا ثاني يوم قالوا لي حنخليك تشوفي ابنك. فانا دخلت عليه كله حمزه اجهزه وفي العنايه المشدده يعني كانت العناية. فالدكتور قال لي انت كيف دخلتي؟ فقلت له انا ابني بدي اشوف الناجي الوحيد لإلي يعني. فبيحكي لي تعالي انت ابنك اصلا يعني ربنا انه انا حماكي واولاد عمك كانوا واقفين بيعيطوا، يعني انه اعملوا ايش ما بتقدروا بقى. هذا اللي ضل امه، يعني هذا اللي ضل امه من العيله كلها، يعني من اولادها واهلها. فبيحكي لي يعني دمه نزل 5 واحنا نحط له وحدات. فبقول لي لولا دكتور قال قد صوره داخليه للقلب هو ضغطه 40/100، يعني هو بيقول لك سميناه الشهيد الحي، يعني شهيد الحي ومصورينه، يعني انه خلص احنا بعد كده حنعلن استشهاده. So Mom explained really traumatic events with Hamza. So Hamza was in hospital getting treatment. He has a diaphragmatic issue, which is the muscle that helps you breathe. And during the war started, and Hamza was trapped there for a month, and he couldn't get access to medical care. And he's got quite a lot of, and then the hospital was bombed. And so Hamza sustained a lot of shrapnel injury. His chest injury got worse, and he was admitted for over a month. And of course, during the war, there was no access to medical records, and that just delayed
this process. So mom then somehow managed to raise some funds to escape Shifa Hospital and come to Cairo. So even now he's having a lot of difficulties with his health, and particularly with his breathing, and he's got a lot of shrapnel injury on his head, he's got some on his chest, and he's got a lot of plates on his legs. So Hamza's story is slightly different to the others, that he was already in a hospital, place of safety, place where he's supposed to get care, and that was bombed and damaged, and then his care got lost because the doctors couldn't treat him because he was under siege. So it just prolonged, and he was initially in a Rubble in the hospital. So, where else for these children to go? But anyway, thank you for sharing the story. Inshallah, with our charity and many others, we will try and help support some treatment, some education, not just for Hamza and yourself, but many others like you. And really, on behalf of the charity, we'd like to thank you for coming today and sharing us this story. May Allah make it easy for you, inshallah.